على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد فنواصل درسنا في هذا الكتاب علامات النصب لا ينالنا لما رأيتو نصب أمست ملكت علوت بلن زرزرا فتحيت بوتاوچ ነው ያየን ያለነው طيب ሶስት ቦታ علامة النصب ትሆናለች ብለን ሁለቱን ቦታዎች አይተናል والموضع الثالث والأخير እንላለን ሶስተኛው ቦታ እና የመጨረሻው فتحة علامة النصب የምትሆንበት أصالة أن تكون الفتحة علامة للنصب فتحيت لنصب ملكت መሆኗ ነው አሉ في الفعل المضارع እንግዲህ معرب من الافعال الثلاثه እሱ ብቻ ነው ብለናል فعل مضارع ላይ علامه النصب መሆኗ ሶስተኛ ቦታ ነው አሉ سواء كان صحيح الاخر ام معتله يا مضارع صحيح الاخر ቢሆን የመጨረሻው ፊደል ወይም حرف صحيحም ቢሆን ወይም ደግሞ معتلም ቢሆን መጨረሻው ያ አሊፍ ዋውም ቢሆን علامه النصب من يهونال ነው ምንላቸው فتحة ይሆናል طيب صحيحنا معتل بالواو والياء ሆነው ላይ فتحة ظاهرة ናት የምትሆነው معتل بالالف ሆነው ላይ ደግሞ ትቀደራለች ባይሆን ሸርጥ አለው علامة النصب فتحة لتكون ዘንዳ مضارع ላይ ሸርጡን ሲያመጡ إذا دخل عليه ناصب من نواصب الفعل ሙዳሪዕ ላይ ናሲብ የገባበት ጊዜ ናሲብ ካልገባ ጃዚም ካልገባ እንግዲህ መርፉዕ ነው እነዚህ ነዋሲብ الفعل በሙሉ በአጠቃላይ ሑሩፎች ናቸው እነሱ መካከል ስም የለም ብለናል ولم يتصل مع ذلك مع دخول الناصب عليه ناصب السغا መግባቱ ጋር ደግሞ ያልተቀጠለ ጊዜ ነው አሉ بآخر الفعل المضارع شيء يهون ነገር ካልገባበት ነው ከሱ በኋላ علامة النصب ምንም ይሆነው فتحة የምትሆነው አሉ يوجب بناءه ያ የገባው ነገር مضارع بناء መሆኑን የሚያሰብት ይሆነው أو ينقل إعرابه وإعراب من الإعراب بالحركة إلى الإعراب بالحرف منقل ወይም ይሄንን የሚያሰብት ካልገባበት كما تقدم في علامات الرفع علامات الرفع ላይ እንዳለፈልን ሁሉ በضم للرفع ዘንድ ይሄ فعل مضارع علامة الرفع ضم ሊሆን ዘንድ ከነዚህ ነገሮች ያገለለ መሆን አለበት ብለናል እንግዲህ ቢና የሚያስወጅበው ኑን الاناثና ኑን التوكيد ናቸው ብለናል إعراب النقل የሚያረጋው ደግሞ ضمير الاثنين ضمير الجماعة للمذكر وياء المخاطبة ذاك هنا መጀመሪያው ላይ مبني ነው اصلا معرب አይሆንም እዚህኛው ላይ ደግሞ በحرف ነው የሚተعرበው طيب كما تقدم في علامات الرفع ويكون نصبه بفتحة ظاهرة أو مقدرة فعل مضارع ناصب من نواصب الفعل قبتوبت سن الصب علامة النصب فتحة سيون ظاهرة لتهون تشلالي ويم دقمو مقدرة لتهونم تشلالي فالأول بظاهرة مثال نحو لن ينال الله لحومها ولا دماؤها إلى الله سبحانه وتعالى الآية 37 من سورة الحج انتي لن متبالو من يا شباب حرف نفي ونصب نعم استقبالي لنلال مبنية بسكون مقدرة على النون المنقلبة ياء المدغمة في ياء ينال ذات جود لا ادغام على እንደምን ለው ኢዕራብም ላይ እንደዛን ዑሉሞች يا شباب የተያያዙ ሙተራቢጦች ናቸው ብለናል ብዙ ጊዜ የናለን ያርቡልናል لن حرف نفي ونصب وينال فعل مضارع منصوب بلن شاهد مسلاين وعلامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره ينال لام
فتحة ظاهرة هنا صحيح الأخير سلا هنا. والاسم الكريم منصوب على التعظيم مفعول مقدم يبالال እንግዲህ በፊዕሉና በምኑ መካከል መጣ መፍዑሉ በፊዕሉና በፋዒሉ መካከል ይቻላል ይሄ ጀዋዘን ነው አሁን ማስአኸርም ይቻላል في غير القرآن ቁርአን ቲላዋው ሙተባዕ ነው ብለናል ልናስአኸር አንችልም لن ينال لحومها الله ማለት አንችልም ቁርአን እንደዛ አይቀራም ግን في غير القرآن ቢሆን مفعول مقدمون ግዴታ የሚያደርግ ነገር አለ የለም ያ ሸባብ እዚህ ላይ نعم يلا طيب ስለዚህ جائز والأصل في الفاعل أن يتصل والأصل في المفعول أن ينفصل أصله هنا يا شباب خلاصة ላይ እንዳሳለፍነው أصل فاعل كفعل ጋር ተያይዞ መምጣቱ ነው መሃል ጣልቃ ሳይገባ ማንኛውም ነገር አሉ مفعول ደግሞ ከፋعل በኋላ ممتعت نو وقد يجاء بخلاف الأصل وقد يجي المفعول قبل الفعل تلقى مقبات كرتو مفعول به كفعل مراسو تقدم ويمتعال بلن فريقا هذا فريقا كذبتم وفريقا تقتلون بزبطة سالفنا سلزي متوسطنا بين الفعل والفاعل تقدم دقم جائزنا ويالنا والاسم الكريم منصوب على التعظيم ولحومها فاعل مؤخر بدي لفظ الجلاله ومفعول به ነው ያልነው لحوم ملو فاعل مؤخر مرفوع علامه رفعه ضمه ظاهره جمع التكسير حكمنا سالفنا بضمه يرفع بنا وعلامه نصبه فتحه ظاهره على اخره نعم تملست من ده ينال فعل مضارع منصوب بلا وعلامه نصبه فتحه ظاهره على اخره والاسم الكريم منصوب على التعظيم ولحوم ها فاعل مؤخر ايه لحوم مضاف ها مضاف اليه نلاله ولا دماؤها معطوف عليه بفاعل يتعطف الدماء يا يدم جمعنا علامه الرفع ضمانه يهونو جمع التكسير سلوان سلز لن ينال بفتحه ظاهره تنصب به فعلا مضارع صحيح الاخر سلوان والثاني أو مقدر على لو دقم مثال مقدر بفتحة مقدرة دقم من نصبه فعلا مضارع في الفعل المضارع المعتل بالالف فعلا مضارع هنا اعتلال والف كهنا مشرش او حرف الف كهنا من النار قال نعم علامة النصب فتحة مقدرة نميون معتل بالواو والنا بالياء كهنا من النبي الله يا شباب في حالة النصب نعامل الياء والواو معاملة الصحيح خفة سلالات فتحيت تظهر على الواو وعلى الياء ألف تقن لا تقبل الحركة لذاتها سلال معتل الأخير بالألف كهنا بفتحة مقدرة نوم نصب مثال نحو لن تراني الآية 43 بعد 100 من سورة الأعراف لن قدم عربه لنا فترى فعل مضارع منصوب بلن ترى انقدي فعل مضارع بتاء المخاطب تجمرال بتاء المخاطب كتجمر فاعل دائما استتار وجوبي نو استتار ميارقو لنا وعلامة نصبه فتاة مقدرة على الألف الألف لالو منع من ظهورها التعذر لذ ترى لن تخشى ولن ترضى عنك اليهود نزل نزهون يالناتشو أمثلة من نصبت ألف لاي بمتقدر فتحانو ألف وراسها لذاتها حركان سلما تكبل ولم يمثل له المؤلف رحمه الله تعالى صاحب المتممة لا معتل بالالف له نو بمقدر لم ينصبه المثلون من ጭማሬ ያመጣው ነው ሸርህ ማለት እንግዲህ እንደዚህ ነው ጀባ صاحب المتن ትንሽ ያላስተካከለው ነገር ያጎደለውን መጨመር ያላ ሁኔታ የሆነውን ደግሞ ማስተካከል ሸርህ ማለት እንደዛ ነው ማብራሪያ ስለሆነ ስለዚህ እሳቸው ለሱ አልመሰሉም እኔ ለዚህ መሰል ቃሉ طيب
እንግዲህ አሳለተን علامه النصب የምትሆነው ፈትሐናት ብለናል ሶስት ቦታ አሳለፍን እሷ ولما فرغ من مواضع الفتحة أشار إلى مواضع ما ناب عنها بقوله يفتحا بوتاوች ሶስቱን ሁሉ ተናግረው ሲጨርሱ ከሷ የሚተኩና እሷን ተክተው علامه النصب የሚሆኑ አሉ የነሱን ቦታዎች ደግሞ እንዲህ በማለታቸው ጠቀሱ وأما الالف فتكون علامة للنصب نيابة عن الفتحة لمن هونج تنانت ملس أقربوا على شباب يعلم من علامة النصب هونج ألف كسرة فتحا يتكل من علامة النصب تعليل تنانت أسالفنا لون بوتاون من أقرب لا نصب ملكته هنا اللي فتحا تكتال في الأسماء الستة فسدستو سموش لاي المعتلة المضافة إلى غيرها المتكلم ميل جمروال شارحو إننا يقدرنا ونقلت بيامتا صاحب الأصل أو لا نبر بلا واسالفوال المتقدمة في علامات الرفع وهي أبو كيالو استمرونا سلزم نزع سدست سموش لاي عليفتو فتحا تكتا علامة النصب توان علي مثال نحو ما كان محمد أبا أحد من رجالكم الآية 40 من سورة الأحزاب زلا ينجدي ليعربوا لنا آيات فما حرف نفي وكان فعل ماض ناقص يرفع الاسم وينصب الخبر ما نافيانا قالوا كان فعل من الأفعال الناقصة التي ترفع الاسم وتنصب الخبر ومحمد اسمها مرفوع بضمة ظاهرة اسم المفرد سلهنا بضمة ظاهرة وأبا أحد منصوب بالالف خبرها نريه أبا أحد يالو خبرها منصوب بالالف نيابة عن المنن لا نزل عن الفتحة لأنه من الأسماء الستة إيه أبا يالو من الأسماء الستة سلهنا موقعه يكان خبرنا ومنصوبنا وحكمه بالف تنصب نيابة عن الفتحة ومن رجالكم متعلق بمحذوف ما كان محمد أبا أحد من رجالكم بدي أبا مضافنا شرط بدي بحرف ما تعرف شرط أسالفنا لما تعلم بلونا الأسماء الستة لا يجنا علامة تلن لما تعلم مضاف مهون مكبر مهون مفرد مهون إضافة إلى غيره المتكلم بلنا الأموالتا إيه هون أبا يالو يتتقى ودمان أحد ودال سلزم الرجالكم يالو جار مجرور مضاف ومضاف إليه نو متعلق بمحذوف بتتعالى نقر لاينو من تلاتلوال صفة لأحد يا يتتعالى دقمو محذوف لا أحد صفة هنا ما كان محمد أبا أحد كائن يا أحد كائن يا لتتلوال بزالا ينتلطلال من رجالكم يا لو كائن بالو እንግዲህ በሳቸው ባሆኑ ተአራራው ያጀባው ዘርፍ ለغው ይባላል በሌሎች ሰዎች አስተአራራው ደግሞ ዘርፍ ለغው አይደለም ካኢንም ብለን ስንቀድር የአሐድን صفة راس اسم الفاعل የፊዕሉን ስራ ይሰራ ካኢንም ነው اسم الفاعل ስለዚህ ስሙ ውስጥ አለ ሆ من رجالكم ያለው ለዛ ለካኢንን ምን ሆነ خبر في محل النصب የሚሉ ይኖራሉ አሁን እሳቸው እንግዲህ ካኢን የሚለው ላይ ተዓየን ስለሚችል ሌላ اسم الفاعل ልንቀድር ስለምንችል ለዛ በዛ በተጣለው ለአሐድ صفት ሆኖ በተጣለው በሱ ላይ እንጠለጠላል ظرف لغو ሆኖ ይያሉ ነው طيب ونحفظ أخانا الآية 65 من سورة يوسف ونحفظ أخانا إعراب سيعربوا لنا نحفظ فعل وفاعل مريها بنون المتكلم نو يتجمروا استتار الفاعل واجب نو لنا نحن على فعلنا فاعلنا ونحفظ وأخانا منصوب بالالف نيابة عن الفتحة على أنه مفعول به لا نحفظ مفعول به تابلو
لأنه من الأسماء الستة شرطنا مع مالته يا شباب مفردنا ومكبرنا ومضافنا إضافة إلى غيري يا المتكلم نجدي يا متكلم ضميرنا وقل إننا من فلقه يا متكلم مهون سايون لا متكلم هنا من على مهونانه يا على مهون على اللبات نجي لا متكلم من بيون كيا على لا يلك هنا شرطنا يقول طيب لأبا مثلوا لأخام مثلوا سدس لهون ومثله نحو ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا زلاي ሁለተኛ አሁን የተዘከሩት من الأسماء الخمسة ያው አብ ሆኖ ሲያበቃ في حالتي الجر والنصب ተዘክሯል እስታቸው የፈለጉት ስለ ነስብ ያወሩ ስለሆነ فقولوا يا أبانا እንግዲህ አባና የሚለው ሙናዳ ሙዳፍ ነው منادى مضاف حكمه من دينه ومنصوب نو وعلامة نصبه الألف نيابة عن الفتح الآية 81 من سورة يوسف ارجعوا إلى أبيكم من قدي مخفوضات لي يا متوتي هنا في علامة الخفض اسماء الأسماء الستة قدي بياء ومتخفضوا يتشي إلى سلقبات شبت أبي بياء تجرر السخفض لا يمتعلنا وتقولوا قدي قرآن يا جنيوتن عمدت لا أبانا لا أخا رأيت حماك بكسر الكاف رأيت حماك قدي حمم يبالو يسيتيوا يبالوا وغنوش ناتشو سلالو بكسر وهناك تلالها رأيت فعل وفاعل وحماك منصوب بالالف نيابة عن الفتح على أنه مفعول به لرأيت وكذا هناك لأنه معطوف عليه المعطوف على المنصوب منصوب مفعول به النت معطوف سلهنا هناك معطوف تبعه بالنسب علامة نصب الألف نيابة عن الفتح عن الألف من الأسماء الستة سلهنا قالوا سنتا جنن أراد وقال تعالى أن كان ذا مال الآية 14 من سورة القلم أن كان ذا مال እንግዲህ አልጨረሱትም ሻሂዱን ብቻ ነው እሳቸው ያመጡት ወበኒን ነው ተቲመተ الآية فكان فعل ماض ناقص يرفع الاسم وينصب الخبر صفا واسمها مستتر فيها كان لا هو الله يا سموانه في محل الرفع وذا مال خبرها منصوب بالالف نيابة عن الفتح لأنه من الأسماء الستة ذو بمعنى صاحب وذو مال أي صاحبه بلنا سالفنا ليلا ذو سلال سلم أوطات ليلا وذو انقدي مبنينا عندنا زوج معربوت من ورالو مشهور ذو معرب ميهونو بالواو والالف والياء من الأسماء الستة هنا بمعنى صاحب سيهونا شرطي متعلنا إلى اسم الجنس متقاتم شرطنا وبلا طيب سلازي አሁን ዛማሊንን መንሱብ ሆኖ አገኘነው ቁርአን ላይ ያሉ طيب ሌላ ማን ቀረ نعم ፉካ ቀረች እንግዲህ ፉካንም ያው በዚሁ መቀየስ ነው ያጀባ ሽዕር ካሁን በፊት አምጥተናል ይመጣል አላስማው ሲታ ሽዕሩ ትንሽ ገዝል ወይም ገዘል አለበት بيوالله كاوم بفيتم كشفني قابلاي يا ليت عيناها لنا وفاها إلى الشاعر يا شباب يا ليت عيناها لنا وفاها طيب نقول يا ليت عيناها لنا وفاها عينيها سيل عيناها إلى زلي تداخل اللغتين اندايه نبه مثناون عيناها يالو على لغة من يلزم المثنى الالف مطلقا ويعربه بحركات مقدرة بيا سالف يالو منصب يا ليت اسم متأخر هنا مؤخر هنا يا ليت عيناها سمع متأخر هذا يا ليت عيناها سمعنا وعلامته نسبه من دنا من له مثنى بمن دنا بر من نسبه يا شباب بيع نبر من نسبه
عينيها سير عيناها يالو من العرب مثنى بسوستم حالة من ياسيزال ألف أسيزه بحركات مقدرة على الألف باجرو يمقصر الإعراب ميسطو عربوች አሉ በዛ መሄዱ ነው የሚሻለው በዛ بعينها ላይ ማንን አጠፈ وفاها ይሄ ፋ በምን ተዓረበልን ነው ያጀባ علامة النصب من هنا يالنا عند النارجالن كان نهارك مقدرة للنارجنا على الزا من الأسماء الستة مهون مكين علامة النصب من هنا للنل ألف هنا المهم في الأسماء الخمسة يمت علنا زالينا يالن فون الذكرهم يفون مثال عندي يهنن النارجال للا مثال مركب شايلو كرر زلاي مالت نبرباچو شارف يا شباب سدستوچنو ممثل نبرباچو معلش الانسان معرض لاشياء ثلاث الالف باختصار علامه النصب متهونو سنت بوتا نو لنن عند بوتا داي واما الكسره فتكون علامه للنصب نيابه عن الفتحه في جمع المؤنث السالم جمع المؤنث السالم لا علامة النصب توانا لي فتحا تكتا والمراد به جمع المؤنث السالم بمالك ما جمع بألف وتاء مزيدتين ألف تنا تائت چماري هنو يتغني جمع بمولو حكمه يهنو ينصب بالكسرة نيابة عن الفتحة سواء كان جمعا لمؤنث أو ندفت ميمتاو أو لمذكر إن حمامات يمثلالو لجميع شباب لمذكر يقول حمام مذكر حمام مالته يسوي بيتاتبوبت بوتا اسطبل كذلك يزه انسساوች ማደሪያ ቦታ اسطبل ይባላል ጋጥ በረት ምናምን ይያሉ ይፈስራሉ ሰዎች እሱም ሙዘከር ነው ግን ጀማዓ የተጀመዐው ይሄ ሐማም የሚለው እስጠብል የሚለው ማላዕቂል ስለሆነ ቂያስይ ነው ባሊፍና በታ መዚደተን በሆኑ አምስት ነገሮች ላይ ቂያስይ ይሆናል ብዬ አንድ ሁለት ቤቶች ቀርተናል ብዙ ቦታ እና እስጠብላት ሐማማት የምን ጀማዓዎች ናቸው ይያልን ነው አጀበ የሙዘከር ጀማዓዎች ናቸው ሳሊሞች ናቸው ግን ማዕናቸው ለሙዘከር ስለሆነ ሁክማቸው ይሄ ሳሊመን ካነ أم ذات تغيير يمفرد لفظ سالم بيون لمؤنث ነው ማለት ነው የተቀየረም ቢሆን ይሄ ደግሞ አخواتንና እነ نعم በናትን ይጠቅሳሉ እዚህ ቦታ ላይ ተቀይረዋል ያጀበ ቢንት በናት ተቀይረዋል ተቀየረ اخت የነበረው አخوات ስንል ተቀይረው ስለዚህ እነሱን ይመስላል ولو عبر به وما جمع بألف وتاء مزيدتين بملو أبرارتو قلصوا بنبر صاحب المتممال لكان أولى بلاج عبارة سنبر لمن لما ذكر صافا يا شباب لما ذكر لا وسانه لمذكرم لهون سالمم غير السالمم لهون سلم يصير كلهم حكم عندي سلونه لا لنو نجر وما جمع بألف وتاء مزيدتين ملون عبارة بيتقموا نورو أولا نبر كساچو እንግዲህ جواب የሚያደርጉ ሰዎች ምን ይላሉ ይሄ جمع المؤنث السالم የሚለው لكل ما جمع بألف وتاء مزيدتين لمذكر أو لمؤنث لسالم أو لغير سالم عالم مطريا بغلبة عالم ሆኗል እንደ በغلبة መጠሪያ መሆኑን አይተው ነው እኔ ተጠቀሙት ይያሉ መልስ የሚያረጉ አሉ አላ ኩልን የኛውን ቢሉ የተሻለ ነበር እንደዛ አይነት እነዛ ሌላ ሁክም አላቸው ማለትን ስለሚያስይዝባቸው አባባሉ አሁን ኮሳቸው እንዳሉ ዛሂር ብንሄድ جمع المؤنث السالم ላይ ነው كسر علامه النصب የምትሆነው ብንል ባሊፍና በታ ተጀምዖ ሳሊም ካልሆነ የሙዘከር ከሆነ ሁክሙ ምንድነው የሚያስይዘው ይሄ አይደለም ማለት ነው የሚያስይዘው ያ እንቲቃድ እንዳይመጣ ይሄን ዒባራ ቢያረጉ ጥሩ ነበር አሉ ወደ ሚሳል ልንገባ وفيما حمل عليه የዚህን ሸርጣቶ ደግሞ ሙልሐቅ
بالجمع المؤنث السالم هونهم لا كسرايت نيابة عن الفتح علامة النصب توانا عليه فالأول يجمع المؤنث السالم مثالا شرطنا مالتو سالم يهونه مثال نحو خلق الله السماوات الآية 44 من سورة العنكبوت خلق الله السماوات والأرض طيب بالحق نعمله لأن كذلك الآية لقوم يؤمنون طيب ليعرب لنا خلق فعل ماض والاسم الكريم فاعل شاهد السماوات لاينو والسماوات እንግዲህ ህካያ ስለምናረግ በከስረ ነው የምንቀራው ሙብተዳ መሆኑ ጋር ማህኪ ያርጉ ነው السماوات طيب السماواتም ይቻላል ሙብተዳ መሆኑን ካየ منصوب بالكسرة على أنه مفعول به بالكسرة كان እንግዲህ ያበተናን الفتح እንላለን أو مطلق ልብ በሉ እንግዲህ السماوات ላይ مفعول به ብለው የሚያርቡ አሉ وهو قول الجمهور وهو المعتمد بلنا السماوات ምንድነው ነው የምንላጀው لخلق مفعول به አንዳንዶች አይማው ምን አይመት هذا الشأن السماوات مفعول مطلق ነው ያሉ ሰዎች አሉ وعلى رأسهم ابن هشام الأنصاري صاحب مغني اللبيب عن كتب الأعاريب እሳቸው مفعول مطلق ነው ብለው ነው የሚሄዱት إشكاله የተፈጠረው ምን ላይ ነው ያጀባ مفعول به የምንለው አሉ ابن ማነው አሁን ያልናቸው ሰውዬ አሁን ضربت زيد ብትል ዘይድ አለ እሱ ላይ የሆነ ነገር እያሳረፍክበት ነው ዋዲ ያጀባ ይሄ ደግሞ ገና خلق ማለት አውጀደ ነው ፈጠራቸው ገና እየተገኙ ስለሆነ እነሱ ተፈጥረው እነሱ ላይ የሆነ ነገር ተከሰተ ማለት ስላላደለ ምንድን እንበለው አሉሳቸው مفعولا እንጥላቅ ላኪን ያኛው የመጀመሪያው አባባል የማን አባባል ነው ብለናል እንግዲህ አሐዲስ ፊቅህ ምናምን ላይ ቀውለ الجمهور راجح ምንድነው የምንለው መሳኢል النحويያም ላይ ይሄ ነገር አለ ያኛው የጁምሁሮች አባባል ነው እሱን አረጀው ይሄዳሉ طيب مفعول مطلق የተባለው ምክንያቱ እንግዲህ مفعول مطلق ማለት ያሰባው ልክ የሆነ به له معه فيه የማይባል ማለት አይደል مفعول مطلق ማለት ስለዚህ ይሄም ተخلቀ به እንዳንለው ቅድም ያለው ነገር የለም معهم እንዳንለው የለም مفعول معه እንዳይባል مفعول من اجلهم على كل الاحوال مفعول به ነው የሚለውን ነው የሚያረጅሁት طيب እንመለሳለን ወደ ሻሂዳችን እና በከስራ የተነሰበው ለምንድነው ከተባለ حملا للنصب على الجر نصب بجر ላይ ቀይሰን አሉ طيب እንግዲህ علامه الخفض የምትሆነው አሳለተን ምንድናት ከስራ ነበረች አሁን ደግሞ نصبን ተክታ ወይም ፈትሐን ተክታ علامه النصب የሆነው بالجمع المؤنث السالم نصبን በጀር ላይ حملነው ቀይሰነው ነው ለምን ይሄን አረግን የሐምለን ደግሞ ይሄ የዒላው ዒላ قياسا على اصله جمع المؤنث السالم باصل ላይ ለመቀየስ ስንል وهو جمع المذكر السالم يا جماعه المؤنث السالم اصل ما ነው جمع المذكر السالم እንግዲህ جمع المذكر السالم نعم بياء يجررال بياء النسب بياء يتنسب جمع المذكر السالم حملا للنسب على الجر ስለዚህ ያ እንደዚህ ስለሆነ ይሄም جمع المؤنث السالم جمع المذكر السالم فرع ስለሆነ ይሄንን جمع المؤنث السالم على اصله ቀይሰን نسبን በጀር ላይ حمل አድርገን ነው كسران علامه النصب ያደረግነው في جمع المؤنث السالم አለው አንድ ዒላ ይሄ واو تصفالاችሁ ዝላይ سالم ካለው በኋላ ولئلا يلزم للفرع زياده مزيه على اصله ሌላ ዒላ كسر علامه النصب የሆነችው ፈትሐን ተክታ في جمع المؤنث السالم አሉ فرع ቀንዘሉ የጭማሬ ልዩነት እንዳይዝ ነው አሉ ከአስሉ ላይ አስሉ ማን ነው
وهو جمع المذكر السالم يا شباب እንግዲህ جمع المؤنث السالم ስላልተመቸ በሐርፍ معرب በሐረካ ተعربዋል በሐረካ عرበ ነው ሲያበቃ لو استوفى جميع الحركات مرفوع ሲሆን ضمه ብንሰጠው منصوب ሲሆን فتحه ብንሰጠው مجرور ሲሆን كسرة ብንሰጠው ከአስሉ ምን ሆነ زيادة مزية ليز هنا مكنايتم جمع المذكر السالم بحرف سيتعرب لم يستوفي جميع الحروف بواو بتشا ترفعه يتنصبون يتجرروا بمنن بيان الف مدخل الله ስለዚህ ይሄን جميع الحركات ብንሰጠው ከዛ ከአስሉ ምን ይዛላል زيادة مزية ይኖረዋልና ይህ እንዳይኖር علامة النصب ان علامة الجر عندت حركة يارجوت لذا سبال ነው አሉ ومثله አሁን እንዳለፈው ነው አሉ ان الحسنات يذهبن السيئات ያለው አላህ Subhanahu Wa Ta'ala አሁን እንግዲህ እቺና ስም ተነስባለ الحسنات اسمها منصوب ይያልን ነው علامة نصبه الكسرة نيابة عن الضمة لان الفتحة جمع المؤنث السالم ስለሆነ ይያሉን يذهبن السيئات يذهبنا فعل مضارع ነው في محل الرفع እንግዲህ ناصبም جازمም የለውም محل رفع ነው لكن بني على السكون نون ማን ስለገባበት نون النسوة ስለገባበት مبني على السكون محل رفع ነው نون فاعل ነው والجملة في محل الرفع يئن من ይሆናል خبر يذهبنا ያለው في محل رفع خبر إن طيب السيئات شاهد እንግዲህ ሁለት ቦታ ነው مفعول به منصوب علامة نصبه الكسرة نيابة عن الفتحة እንላለን ስለዚህ ሁለቱ ቦታ ላይ كسرة فتحን ተክታ علامة النصب ሆናለች እነዛው خلق الله السماوات እንዳለው አሉ الآية 14 بعد 100 من سورة هود طيب ስለዚህ ይሄ الحسنات السيئات السماوات በሙሉ ምንድናቸው ያልን ነው جمع المؤنث السالم والثاني بما حمل عليه يالوت نحو وإن كنا أولات حمل فأنفقوا عليهن وإن جواب وإن كنا أولات حمل እንግዲህ إن شرطيانات فعل الشرطة كنا وفي محل الجزم እቺ ደግሞ ኩን የምትለው ስምና خبر ትፈልጋለህ ይላርቡልን فأولاتي خبر كنا يكن خبرنا على أولاتي ملا وهو منصوب بالكسرة نيابة عن الفتح واسمها يكن سمها النون المدغمة فيها نون كن يا شباب كن نبرة توالي مثلين تجنية الدغمن كنا عندتو يكان لام الكلمات يالنا يتي ساكنايتن مفتوحايتن دغمو نون المندلات يالنا يا نعم نون الاناث سمنات طيب واصل كنا ايه من فن الصرف يجبوا ነው ያው የተያያዙ ናቸው እንዳልነው ግድ كونا بضم الواو إيه بعد النقل إنه لذا كان يا شباب من الباب الأول عندنا صار ينصر كان يكون قال يقول جال يجول والغناء غزا يغضب بملو من الباب الأول ناتشو أهون قد نقل قبطوتال للونا أصل كنا يالون جاستواوقون كونا بضم الواو نبرال بعد النقل إلى باب فعل بضم العين لإسناده إلى ضمير رفع وده ضمير الرفع وده نون الإناث مسند سلوهنا وده باب فعل تنقلنا وال فاستثقلت الضمة على الواو عدت ثقيلة واو لاي ضمة كبارنا تبلا تقطرت جال فنقلت منها واو فانا رجال إلى ما قبلها كواو وده ما نصرنا تالو كواو بفيد يالله في دلمان ما يدل وده كافو توسد بعد سلب حركة ما قبلها ين من نارجو دقمو يكافل
فتحة وداك وسرن كتال نبوهالا ثم حذف الواو لالتقاء الساكنين بفيد ضمان نبرة كوننا عون يضم يواون ضم قدما يكافون فتحة ودات آلنا سكون يونال عند حركة كاتا سكون نميونو يواون ضم وسرنا ودكافو من تكسته لعمل كلمة نون عليه ساكنة ينون النسوة على نون الرفع ملو السنة وضمير الرفع كذا واويتو حركوان تكمتها عليه التقاء الساكنين تفتح من الرجل واو لالتقاء الساكنين تعلم من هنا كنا الذي تعلق ضم كافو لا ضمة الأصل يدلتشم ضمة النقلنا تعال سلزي وإن كنا ينونو سمانو أولات حمل خبران خبر منصوب علامة نصبه الكسرة نيابة عن الفتحة لأنه محمول على جمع المؤنث السالم قدي مفرد اللوم أولات من لفظه بلنال كمعناه لنورو جلال الناس علقنا طيب وأما الياء نكتفي بهذا والله سبحانه وتعالى أعلم وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد